هنايا في هذا ال rond-point، واقيلا هنايا. واقفين. الناس راه واقفين. كاينين الناس. شو تبارك الله شحال جاو الناس ما شاء الله. تبارك الله بنادم كيعاون ايان، وبزاف اللي كيجيو يعاونوا ما شاء الله. وعاد هادشي راه ما عارفينش الناس بزاف، راه قليل اللي سامع هاد المعلومات بان الناس راها كتعاون باش يوصلوا داكشي. بركة. الله يعاونهم، الله يعاونهم. الناس ديال فاس بصراحة اللي قدر يعاون بشي حاجة يجي، ما فيها باس. اللي يقدر يعاون بشي حاجة يجي يعاون. راه هنا في طريق عين السمن بالضبط. ما شاء الله. بارك عليك، بارك عليك. سيري سيري صافي، مازال محتاجينك النهار كامل ماشي دابا. شوفوا تبارك الله الناس بشحال عاونوا. اللي يقدر يدير شي حاجة، اللي يقدر يجيب شي حاجة راه جابها. ما شاء الله ما شاء الله، كلشي كيتعاون، كلشي كيجيب، لا قليل ولا الكثير. شوف ديما بقى تدخلوا باش ما نديروش مشكل ديال شي accident لهذا الشيء. سير اخويا الله يرحمه، الطوموبيل من هذه ما عرفتش. تبارك الله. وراه منظمين داكشي ما شاء الله عليهم، غير دراري صغار و جمعية زعما هادي غتكون جمعية. راه خداو بلاصة مزيانه. دابا الخمسة غادي يجيو باش يديروا ال départ. يقدروا يديروا départ واحد اخر مع 6 ولا 7 ولا 8 على حساب الاعادة، على حساب الاعانة اللي توصلهم. ايوا الله يتقبل من الجميع. ليمونات، زيت، حليب، اللي جاب شي حاجة مزيان. تبارك الله. كاميو ما شاء الله. وانا قلت لك عاد راه الناس ما في اخبارهمش، راه قليل اللي في اخبارو، راه قليل بزاف. ماكو كان كلشي في اخبارو باللي الناس راه غتطلع هادشي لك زعما البلايص المتضررة، راه كلشي غيجي. طريق عين السمن، rond-point ديال بن سوده. هي rond-point فين كان كيغسلوا الطوموبيلات. هذا هو الواد اللي كانوا كيغسلوا فيه الطوموبيلات. انت كتشوف اللي قد يعطي شي حاجة كيجيبها، ماشي يعني ماشي ضروري غير الناس زعما اللي غنقولوا لاباس عليهم، كلشي كيجيبها. انت الناس اللي قادر على شي حاجة راه كيجيبها. الناس كيجيبوا هي ابسط الامور، les couches. انت الناس جايبين كلينيكس، كلينيكس جايبينو هذا، كل الماء éponge. ال couches هادشي كله غيتحتاج. اجي تشوف راه كلشي غادي يتحتاج. سكر.